كل عام وانتم بخير وينعاد عليكم بالخير وبالصحة إن شاء الله. كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بألف خير وينعاد عليكم بالصحة والعافية. كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير. ينعاد عليكم بالصحة والعافية يا رب. غير شكل مع الأولاد أكيد راح يكون غير شكل، وإن شاء الله ينعاد علينا وعليكم بالخير والصحة. بدي أعيد أول شيء روح بيي اللي متوفي، أمي، أخواتي، رفقاتي، كل حبايبي، زوجتي أكيد، وبناتي. كل عام وانتم بخير. أكيد حابب أعيد أخواتي، وحابب أعيد كمان البابا ورفقاتي وكل اللي بيحبونا، وأكيد بيت عمي كمان بلبنان ورفقاتي كلياتهم. سعدنا بيها بيخليها ذكرى جميلة لبعد العيد. العيد فرحة وأجمل فرحة، العيد فرحة وأجمل فرحة تجمع شمس.